سيري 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 ولا تخافي ولا تخافي ولا تخافي ولا تخافي ولا تخافي فأنت من سينتصر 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 استيقظت عندما حلقت طيور الظلام في السماء. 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 وذهب الحلم وذهب الحلم وذهب الحلم وذهب الحلم وذهب الحلم وقد شعرت بأن يد أبي قد لمست ذاك السهم. وقد شعرت بأن يد أبي قد لمست ذاك السهم. وقد شعرت بأن يد أبي قد لمست ذاك السهم. وقد شعرت بأن يد أبي قد لمست ذاك السهم. وقد شعرت بأن يد أبي قد لمست ذاك السهم. أبي هو مثلي الأعلى ومنزلي. أبي هو مثلي الأعلى ومنزلي. أبي هو المثل الأعلى ومنزلي. أبي هو المثل الأعلى ومنزلي. أبي هو مثلي الأعلى ومنزلي. بيت الأب لدينا هو بصمة القدر. بيت الأب لدينا هو بصمة القدر. بيت أبي لدينا
هو بسمة القدر. بيت أبي لدينا هو بسمة القدر. بيت الأب لدينا هو بصمة القدر، وإن لم تمتلكوا الشرف فلن يسمحوا لكم بالحياة في وطن الأتراك. وإن لم تمتلكوا الشرف فلن يسمحوا لكم بالحياة في وطن الأتراك. وإن لم تمتلكوا الشرف فلن يسمحوا لكم بالحياة في وطن الأتراك. وإن لم تمتلكوا الشرف فلن يسمحوا لكم بالحياة في وطن الأتراك. وإن لم تمتلكوا الشرف فلن يسمحوا لكم بالحياة في وطن الأتراك.